بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ما شاء الله. ليلة القدر خير من ألف شهر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ما شاء الله. ليلة القدر خير من ألف شهر. ما شاء الله. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. ما شاء الله سبحان الله. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. ما شاء الله سبحان الله.